جرب. هلا نخلطهم. هلا خلطناها وصارت بيضة مثل ما قلنا لكم شوي. هلا بدنا نمسح الطاولة عشان نحط بعد شوي الحليب. هلا بدنا نحط الحليب. هلا بدنا نحط نص كاسة زيت. هلا بدنا نخلطه. هلا بدنا نحط كاسات طحين. هلا بدنا نحط ال baking powder. الطحين قصدي. هلا اخي حيحط، يلا حط اخي. هلا بدي ارجع احط طرف baking powder. هلا بدنا نفتحها. هلا بدنا ننفخها بالمنفخة يعني هي اليدوية. انت دوري انا. هلا بدنا نحط معلقتين كاكاو. انا بدي. هلا بدنا نخلطهم مشان يتماسكوا شوي. هلا بدنا نبخ الزيت الابيض. هلا بدنا نوزع الزيت لكل مكان. هلا بدنا نوزعه الكي يعني الشيء الوصفات اللي سويناها. كيكة شو طيبة. هلا بدنا نحطها على الفرن درجة 180. بعد ما طلعت الكيكة من الفرن شكلها بتشهي القلب. هلا بدنا نحط الحليب وأول شي بدنا نشكها. هلا بدنا نسكبها بالحليب. هلا بدي سقيها بالحليب. من بعد ما سقيتها بالشوكولا، هلا يعني هخليها ليلة كاملة لبكرة، بجيكم اياها لبكرة حتى زينها بالشوكولاتة. بعد ما تركتها يوم كامل بالبراد بدي زينها بالصوص الشوكولاتة وبجيكم اياها. هلا صار وقت الطبق. هلا بدنا نشوف النتيجة كيف سويناها إذا طلعت طيبة. هلا بدي أقطعها. بعد ما قطعتها هلا بدي آخدها. هلا بدي دوقها. طعمها بيشهي. فلا تنسوا تحطوا like و share و subscribe. مع السلامة. بعد ما خلصت هلا بدي دوق أخي، خلينا نشوف إذا عجبته. شوفي هلا رح تدوق، هلا رح تدوق أختي بعد التكويس. كتير طيبة، الله يسلم ايديك يا ليا. إذا كان بدكم وصفات تانية اكتبونا بالتعليقات. لا تنسوا تحطوا like و share و subscribe. مع السلامة.